ተሳስቻለሁ ፈውስ ላይ በጣም ብዙ ተሳስቻለሁ በተለይ አንድ ጊዜ ማስተዋወሰው ነገር ታምረኛ የሆነ ነገር ነው ልጅቷ ለታጸልይ ነው የመጣቸው አክስቷ ይዛት መጣለች ለልጅቷ ለታጸልይ እናቷ ሞታለች የልጅቷ ዳንኤል ጸልይላት ስትለኝ ምን ስለ እናቷ ስትለኝ እጇን ያስኩና እግዚአብሔር ሆይ በህይወት ተገናኘች ጌታ ይለኛል አልኩት በቃ ጌታ ይለኛል ልጅ ታገኛታለች የገና ልጅሽን ታያለች ምናምን አልኳት ልጅቷ ዘለለች ጨፈረች ያቺ አክስቷ እንደሞተች ታቃለች ወይ አለች ከዛላ ልጅቷን ይዘን ማለት ተለያየን ተደወለልኝ ማታ ላይ እቺው ሴትዮ አክስቷ ማለት ዳንኤል ና ምንድነው ሲል ዛሬ ካደረች ጥሩ ስለማይሆን እናቷ ሞታለች አለች መቼ ነው የሞተችው አልኳት እንግዲህ ለማስነሳት ነው ኦ ማይ ጋድ መቼ ነው የሞተችው ወር ከምናምን ሆኗታል አሉ አረባክሻው ችግር የለም ለልጅቷ ቃስብዬ ይወልሽ ምን ነው ዳኒ ድናለች አይደል በቃ የልጅን ታያለች አይደል እውነቱን ልንገርቻው በቃ ሞታለች እኔ ነኝ ቀባጥሬ ከጭኑ ኦኬ እኔ ነኝ ቀባጠርኩት ይልቁኑ ነገ ተነስተሽ ወደ አገር ቤት መሄድ ከቻልሽ ወደ አገር ቤት ሂጂ የሚያስፈልገው ነገር እናረጋለን በቃ ተረጋጊ ጉባኤ ላይ ነው ያወራሁት ስለዚህ ወኔ የማያስነሳን ነገር የለም በጣም ስለዚህ ሆነ ተደና ላይሆን ይችላል ይዶም ማለት ቅን ሁን ማለት ማን አፍተሮል እግዚአብሔር ኮጣኮ ባዶነ ስለዚህ ብዙ ስተቶች አሉ በፈውስ ይሄ ሰው ይድናል ምናምን ብዬ አውርቼ ከዛ በኋላ ይድናል አሁን ብዬ ተኝቼበት ምናምን ፖሊስ እንዳልጠራ ተብያለሁ ሰው ላይ ተኝቼ እንደ ኤልያስ ብዬ ሳይሆን ይቀራል የሞተ ሰውም አለ ሞቶ ተጠርተን ይነሳል ብለን 4 ቀን አቆይተን ስለዚህ እውነተኛው ነገር we do a mistake ወድማ ሶሎ ሚዲያ ፎር ትሩዝ ኩልኩም ሰዓብተን ተኸታተልተን አብዘለኹሞ ሰላምን ጥዕናን ኮነልኩም እናተመነኹ ሎም ማዓልቲ ድማ በሓደ ሓድሽ መልእኽቲ መጽእ ኣለኹ ስለዚ ላይክ ኮመንት ሼር ሰብስክራይብ ትገብሩ ብትሕትና ይሓትት ናይ ሎም ማዓልቲ አርእስተይ ጌጋና ንእመን ክሰልጠና ዝብል እግዚአብሔር መስገን ኣብ መጽሐፍ ምሳሌ ምዕራፍ 28 ጥቕሲ 13 ከምዚ ይብል ገበኑ ዝኽውል ኣይሰልጦም ሓጢያቱ ዝሽፍን ወይ ምኽንያት ዝገብር ኣይሰልጦን ንብል እዚ ዝናዘዘሎሞ ዝሓድጎግና ምሕረት ይረክብ ሕጂ ገበኑ ዘይክውል ጌግኡ ዘይሽፍን ምኽንያቱ ብዙሕ ግዜ ክንጋገ ከለና ቀልጢፍና ነምጾ ምኽንያት እዩ እዚ በዚ ምኽንያት ድማ ብዙሕ ሓዳር ይፈርስ ህይወት ሰብ ይጠፍእ ናምነት ኣብ መጽሐፍ ቅዱስ ንጉስ ዳዊት ሰይት ሰብኣይ ምስ ወሰደ ሞምስኣ ምስ ደቀሰ ነቲ ገበን ወይ ድማ ነቲ ሓጢያት ክሽፍን ኦርዮን ዝተባህለ ነቲ ሰብኣያ ከም ዘጥፍኦ ከም ዝቐተሎ ሕጂ ካብ ሓደ ጌጋ ናብ ካልእ ጌጋ ካብ ሓደ ሓጢያት ናብ ሓደ ሓጢያት ወላ ኣብ ሓዳርናውን ኣብ መነባብሮና ምስ ዕሩኽትና ዘለና ርክብ ኣብ ስራሕና ዝኾነ ነገር ክንጋገ ከለና ነታ ጌጋ ክንሽፍን ክንፍትን ከለና እንደገና ናብ ዝገደደ ብሕልፊ ድማ ኣብ ሓዳር ንእሽተይ ጌጋ ጌርና ብንእሽተ ኣኽላ هو በቃ ነው መብዛሕትኡ ግዜ ሰብ ሓዳሩ ምእንቲ ኸፍርስ ኢሉ ጌጋ ዝፍጽም ዘሎ ኮይኑ ኣይስማዓን ግን ከም ሰብ ዝኾነ ሰብ ኣነ ንስኻትኩም ሰባት ስጋብ ዝኾና ጌጋ ክንፍጽም ወይ ድማ ክንጋገ ክንወድቕ ንቡሪ ባህርያዊ is part of nature ስለዚ ክንጋገ ከለና ብንእሽተ ኣኽላ ክንዳ ሓርማስ ኮይኑ ገዛና ኸይፍረሶ ሓዳርና ኸይፍረሶ ሓዳርና ነቕነቕ ከይብሎ ኸሎ እወ እዚኣስ ከምዚኣ ኣጓኒፋትኒ ከምዚ ገይረ በዝወዲቐ በዝተጋጌ ከምዚ ዓይነት ዝገበረ ንገብሮ ፋይናንሻል ጌጋ ድዩ ዝኾነ ዓይነት ጌጋ ዝኾነ ዓይነት ውድቀት
بأجو خلون تدا حكيمنايو عرينايو كسلت الناي خميز بدلو مصحف قدس أتي جبنو زخول أي سلطوني مخنيات موداتو وركتي أتي نجبنو زارب ويز الناس زلمو زحقو حجي أبو من بردما كلا وركتي تنازيدنا لك همتي كلبي نابتفوقو زملس عشانة عشناتو يدقاقمو سيز حنساب ترى تقاقينا لنا أمينا بتا حنتي جيجا كل جزيخ نعنكف كاين عنكف أملاخ دقفنا هنياتو سواتينا نقاقن خلنا جن أملاخ يدقفنا جزابير مسكن بقى نقالس قالسي هو قالسي كوم عينت جيجا خين قبر كوم عينت ودقات كاين ودق كل جزي كنقالس يقبالنا سلازي انتهي زبل دلو قابنو زخول أي سلطون مخنيات حجي ولات مخنيات مقبر نبعلو قابن مخوالي نتي قابن نتودكات بمخنيات غير كام يشوفان قليل أب منقد دونكيخا أب قوصرا دونكيخا حجي أكندي تشفافنو بقى زيان يا كوينة إذا تأمن نتي تفترلكا أب صراحة أب تأتو سلازي أبزي مأتوي هواريا دانيال صباح الإثيوبياوي أجلجالي أملاخ أب هيوتو ويدما أب أجلجلوتو زرقات أمو جيجاتات publicly ويدما أب حزب وطي كأمن كلون ري هذا مجمع نقدر نايب حقي أدني غير مخنياتو مبزحت جزء كم زي نو أجلجلتي نبيات هواريا باستر قال خجاج يخلو جيجو ما يأمنه مخنياتو بزح جزء زأمن لو جزابير باركم نتوم تأمنو مو جيجاهم أمينكم دجنا قنعنا تخلو أملاخ زمانكم كل بارخ نتوم كتجاج يخلوهم جيجاهم زيت أمنو ينو بقى قرب كابتي توتحهم وزلهم كابتي دايبكم وزلهم جمل كتوردو تشجروا سبات مخنياتو ربقة كابتي زنبرتو جمل مسوردت يا نابتي حلفني أتيا نابتي جزاء أتيا مسي ينو حدر جبرت كابتي توتحتو زنبرت كابتي دايباتو زنبرت جمل مسوردتي حاجة زي كابتي زلنا سلطان ناي باسترنت كون خل ناي كال استفلالي عينت سلطان كون خل أبت حدرون ينو تي بقى أننت كون خل كابو كنورد بتعمي يشجرنا نسلما أبيوتنا ودكات يمنص سلازي زي هواريا دانيال أبيوتو زقات أمو 3-4 نتبتات تزاري وخابو حمتي سوزاجلجلا حفتي أديا بتعمي حميما بزعبا أديا ختصليلا مسمتت تنبيت تنبيلا أديخي أي موتانين دك أن كرياءين يلو تنبيلا حجي تقداجن كم يكون النيرو تحيزات تاز متت حتنا نتصبحيتو كسردا مخنيات تنسبيت عارفني هواريا دانيال كاي فلتن سلازي نحاسوت تنبيت نايجيجا تنبيت تنبي لحر مشت جم تا حتنا أدويلا بقى تجاج حلقات تنبيت حق يكونن دنسويتي مويتنين معس مويتنين سلازي ولا حنتي زجبرو نجار سلازي إلا نتا حفتي تصويعه أنا يتجاجي حجي أملاخ واركو هم عينت مقبر زعبازي هواريا دانيال كم حجي فلطاني مالت من قل زرباتات كزرب ويدما بزعبو صحف رئي له أو كم ذا عينت صقيل حسوس ولا أجلجلوت كم زنبرة ويدما ناجيجات مرتي كم زمهر نزي أجن نايب حق أدني غير زعبازا حجز جبرات صويعو بقى أملاخي يهبني بقى أملاخي زحتته له قال زي كونه نجيرو أزجي جازي ناتي جيجايو أنا حاوي سيو أملاخ زي بلني إيلس لذي يغرتا إلو حتيتو مالتي تا كاليت دما سب حميمو تصليلو مسكده تسب تلزموته نربعة معالتي نتريسا من تخصص اندا تصليو نتريسا خمسة قمطو نربعة معالتي حجي أبزون نايب حق نيدب سلامتين
أب أملاخ زلوا أمنتي زري مصحف قدس تصلينا ولا موتات تسمع مصحف قدس على باولوس بطرس يسوع كريستوس أتسمع ስለዚህ أنون بشم أملاخ بشم يسوع كتسئ إلو نا أملاخ أمينو كومو مقبارو أنا من كم جيجا يريني أملاخ بالكم ስለዚህ نزون نتي نوز قبرو جيجاتات كمزن جيري نحسو تنبي تنبي سب كتفوسي خايلة أي تفوسن سون جيجان يرجليلو تزاريب أملاخ يباركو حجي توم قالوت أقلقلتي باسترات نبيات مخنياتو أنا نبي كم دلو يا أمني هواريا كم دلو يا أمني باستر كم دلو يا أمني مالت تعت باسترات تعت هواريا تعت نبيات تعت أقلقلتي أملاخ كم دلو يا أمني بومت عندما حسوتي بزحات حسوتي كم دلو دما يا أمن فلت رأس لزلخ سلازي كنقاقا خلنا ما أنتي كسلت أنا ما تعرف نسكم يزبل الله ما أنتي خسلت أنا إيد أملاخ بيوتنا من أنت الرأي قبلنا ويدما جيجانا نأمن مغنياتو كاب زقدرنا تزقدر حدا زي حدا نبي حدا تنبي تنبي الله نحن حفتي طعم تولد تدلي حفتي حدا تنبي تنبي الله متزول عمت كم زحجي ودغ تولدي أخيلو تنبي الله طعم دسيلو كل تي زقبر جيرا قل عمت عمت تتصبيع كلا عمت تتصبيع أي مثلا دحر نابزي نبي كيدا كم ذي الكاس تنبي خليني يركا أنا جن أي ولد كون عمت كان عمت حليفو كلا عمت مسيو قول عي مثلا مسبلته سلازي أمنكي أنا أحسني له نسخن سلازي أمنكي أخزي ولدكي جوهم يكون مخنياتو ذا سبزيا أمينة زابير يجبري لأمينة كل تسقب أنا جرجيرة التنبيه حسوس لازم نبره مخنياتو قال نبيات كونديشنال يوم دبلو هو مصحف قدس حراين تبل كان تتعززك برخت زام درزي أخت فالعيخة إس كونديشنال أنت زبلالو تدع تأزيزك أنت لا أمينك حراين تلك يا أمني سو مصحف قدساوي أزجن كان محبئي أين قبره ناتي قبنتي كم مشفني ناتي ودقتنا كم مشفني أين قبره كنقاقا خلنا كوم تلاخوين تبو سبك أمن الله مخنياتو سلازي أمنو انت دا زي أمينكا تأمرات كفتسما يكلي سلازي خن أمن الله أما تحف دوز قن كي أمنو خاص تفتسما الله مالو كي أمنو تفتسما الله الله ندال تتراترو تفتسما الله مالو سلازي نحنا توم كنقاقا خلنات نتي تقاقنايو مولو حلافنات نوصدلو كسلت أنا منتي نتحف دوز كوم يزبل الله بسالي عسران شو منتن عسرت سلسة كوم يزبل الله أتي قبنو زخول نتي قبنو مخنيات زقبرلو نتي قبنو زيشفنو نسو عيسلطونيو إذا حلفك زي أوبرس تبهل حساوي نبي إساس كموت اللي تنبيه إساس هاي موتن حجا كندي تقاقي بقى أساسا زغلل سيسا أنيرا أكندي تقاقي له زأمن أنا بقى أنا زنقرن حتوتو حجي إن شاء الله سقاف كندو دفرت مخانا أملخ تازي أبزخونا أقلقلو دي أبسرح دي أبقى أبزخونا سباتينا كنقاقن خلنا كم زي هواريا دانيال دبولو خمزة حونا زبولو سب أملاخ انت دا أهاو تفليو ولا حنتي أيكونا للبقى بادو تاتينا أملاخ كابانا انت دا تفليو بادو تاتينا كنقاقة نبوري أملاخ كابانا انت دا أملاخ هاوشنا زيلا كنقاقة سنبوريو كبرات حوتين سلازي بقى خمدين نقاقة كان فتصومات كوينا أين غرب سواتينا كنقاقة نخلينا اكزابير مسكت أما تعرف قدسكو اتهم بقى تصعد خدان تخدينهم أبرأي يوهانس زرائيهم قدسان تأذكانكو بقى زيهم مني مثل علت بدم تجنشل كداونتهم زحطوا دم يسوع كريستوس
ኣለና እግዚአብሔር መስገን ዕለት ክዳንና ንሓጽበሉ ሓጢአትና ንሓጽበሉ ኣቦታትና ኣብ ናይ ኦርቶዶክስ ጻዕዳ ሻሽ ዝኽደኑ ናይ ቅድስና ምልክት እዩ ምክንያቱ ጻዕዳ ክዳን በቀሊሉ ዝረስዕ ንዕኡ ግን ዝሓጽብ ኣሎ እግዚአብሔር መስገን ንዕኡ ዝሓጽብ ደም ኢየሱስ ክርስቶስ ኣሎ ኣብ ኢሳይያስ 1 ከምዚ ዝብል ሽዑ ምጽሙን ሓድሕድና ንማጎት ይብል እግዚአብሔር ሓጢአትኩም ከም ጁኽ እንተቀሐ እኳ ከም በረድ ክጽዕዱ ከም ዝዋዕውዕ እኳ እንተቀሐ ከም ጻዕዳ ጸምሪ ክኸውን ይብል ስለዚህ በቃ ጌጋ ክንገብር ከለና ክንወድቕ ከለና ክንሓጥእ ከለና ዘተስእ ኣምላኽ ኣሎ እግዚአብሔር መስገን ብድድ ደብል ኣምላኽ ኣሎ በእግርና ደው ዘብል ኣምላኽ ኣለና ደም ኢየሱስ ክርስቶስ ኣሎ ሓጢአትና ዝሓጽብ ድኻምና ዝሓጽብ ስለዚህ ክብራት ኣሕዋተይ ናብታ ናይ መጀመርያ ምሳሌ 28:10 ዝተኽምለስ ገበኑ ዝኽውል ኣይሰልጦን ክንጋገ ንኽእልና ዝሰርሕ ጋገ ዝዓይ ጋገ ግን ሙሉእ ሓላፍነት ናብ ኣምላኽ ምጥባቕ ናብ ካልእ ሰብ ምጥባቕ ናብ ሰበይትና ምጥባቕ ናብ ደቅና ምጥባቕ ዘይኮነ በቃ ጌጋና ኣሚንና ድሓር እንታይ ዝብል ገበኑ ዝኽውል ኣይሰልጦን ገበኑ ዝሓድግ በቃ ገበኑ ሓዲጉ ጌጉ ሓዲጉ ዝቕጽል ግን እግዚአብሔር መስገን እሱ ምሕረት ይረክብ ስለዚህ ምሕረት ክንረክብ ዓወት ክንረክብ ጌጋና ንእመን ኣምላኽ ዘመንኩም ኩሉ ይባርኽ ተባረኹ